هلا ولو رحت على حمود الحلاق، الباب كان مسدود وانصدمت بيه. قلت له معود افتح لي الباب، جايب لك شلون عشاء مرتب. الوقت كان متاخر بالليل ووديت له عشاء على مود يزيني. قال لي هسه انت صرت كريم، ما تكمل كرمك وتجيب لنا مشروب غازي على مود ناكل لفات تنظم. قلت له الحل يمي، شلون انسى مشروب طاقه النيتوز؟ جبت لك يا بكل الاطعام، الكلاسيك والبابل جام والبلو بيري والشيري. وهذا المشروب الطاقه واحد عراق، انصحكم تجربوه، طعمه خرافي. بعد ما كملنا عشاء رحنا قعدنا على الكرسي على مود حمود يجنبزنا ويلنبزنا. قلت له شلون هذا مشروب الطاقه؟ احكي لنا عنه. قال لي والله عشت ايدك حمزه وطعمه كلش طيب وجدا جدا استمتعت بمذاقه. قلت له عوف مذاقه هسه وتعال رتبني وردك تطلعني كيكه. وقلت له دير بالك تشيل شواربي والسكسوكه لان انا مستعز بيهن وصار 3 اشهر اربيهن. وحمود الحلاق ما كذب خبر، دار لي اياهن ورتب لي اياهن وصبغهن وجنبزهن وانطيته مكافأة نيتوز بالبلو بيري. والله عمي هني الحلاقة علي ما يلاقيش زبون مداري ومدلله. واخر شي ضربنا الفير وكملنا التسريحة وقلت له عاشيتك حمودي حبيبي يلا شكرا ممنون ورحم الله يديك في امان الله. قال لي تعال منطتني فلوس الحلاقة. قلت له شلون منطتك ياهن؟ 4000 مال 4 قواطم مال نيتوز و5000 مال عشاء، صار 9 الحلاقة ب5 بقت تظلمك 4. اعطيني اياها يلا في امان الله حبيبي.